بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد سيد محمد أشرف الخلق. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفو يعني هاد الترانزستور ام جي او اف 13500، ترانزستور ام جي او 130015 13005، وهذا ام جي او 13005، يعني ترانزستور هنا وترانزستور هنا. هاد الترانزستور الواحد هو لا باز، وجوج الكوليكتور، ثلاثة الإيميتور ان بي ان. هما هادو بحال هكا: واحد لا باز، جوج كوليكتور، ثلاثة الإيميتور. واحد لا باز، جوج الكوليكتور، ثلاثة الإيميتور. غنبداو يعني مع هاد البولة هادي. يعني هاد البولة هادي الخيط الأول غيجي الترانسفورماتور، يعني الأوت. هنا أين، وهنا الأوت، يعني الدخلة والخرجة. الدخلة هي هادي والخرجة هي هادي. هنا هادي غتكون ديال غتلصق في الترانسفورماتور المحول ديال 12 فولت، وهادي غتلصق في البليس، غيلصق في ديال البوله، غيلصق في الخرجة ديال الترانسفورماتور، يعني الأوت 220 فولت في اس سي، يعني هاد البوله هادي. وهنا هذا ترانسفورماتور ديال 12 فولت، يعني غيخرج لك هذا داخل 12 فولت، وغيخرج لك العكس، غيخرج لك 220 فولت. هنايا هاد المواه، يعني المواه ديال المواه ديال 12 فولت، اللي هو الخيط الكحل، غيمشي من هنايا وغيجي فين؟ هو شتيه تبعو، يمشي من هنايا النيجاتيف 12 فولت، او النيجاتيف في دي سي، يعني كورون كونتيني. غيمشي من هنا فين غيمشي؟ هو غيمشي للرجل ديال الترانزستور اللي هو الإيميتور. غيمشي من الإيميتور، ومن الإيميتور غيمشي الإيميتور هذا ديال الترانزستور، حيت هما بحال بحال. والرجل ديال لاباز غتجي ريزيستونس هنايا 330 اوم، 330 اوم، يعني 330 اوم. هاهي شتيها الرجل ديال لاباز، غتمشي لهاد ريزيستونس مقاومة 330 اوم. ومن هنايا غتمشي رجل كوليكتور، والرجل ديال لاباز الواحد غتمشي للرجل ديال هاد سميتها ريزيستونس. ومن هنايا غتمشي الكوليكتور. هادي شحال هاد ريزيستونس؟ هادي 330 اوم، وهادي 460 اوم، 400 اوم، 60 اوم. غتجي الرجل ديال لاباز غتجي من هنايا وغتمشي لهاد ريزيستونس 460 اوم. ومن هنا هادي، ومن هنا غتمشي الرجل ديال الكوليكتور. والرجل ديال الكوليكتور ديال هادي غتمشي لهاد ريزيستونس 330 اوم، هاد 330 اوم، وغتمشي لاباز ديال هنايا. ومن هنايا هاد الرجل ديال الكوليكتور ديال هاد الترانزستور غيجي من هنا وغيمشي بليس ديال الترانسفورماتور، غيمشي لهنا للترانسفورماتور. والرجل ديال الكوليكتور هذا غيمشي ترانسفورماتور 12 فولت. ومن هنايا غيخرج واحد الخيط اللي هو النيجاتيف، غيجي لهنايا من لاباطري، من الوسط الكومان، مشي للوسط. والناقص ديال 12 فولت في دي سي غيمشي من هنا وغيمشي لاش الايميتور. ومن هذا الايميتور هذا ديال الترانزستور غيمشي الايميتور الاخر. غنعاود عاوتاني، قلنا هاد المواه غيمشي من هنايا وغيجي ايميتور الاول، ايميتور الثاني ديال الترانزستور، ياك.
وهاد البليس هذا اللي من هنايا غيمشي غيخرج من لاباتري، شتيه غيمشي لهاد الرجل كوليكتور ديال هاد الترانزستور، وغيمشي لهاد ريزيستونس 330 اوم من هنايا غيمشي لاباز. والرجل ديال لاباز من هنا غتمشي لهاد ريزيستونس 460 اوم من هنايا غتمشي للكوليكتور، ومن هنايا من الكوليكتور غتمشي لهاد البليس ديال هذا سميتها ديال هاد ترانسفورماتور 12 فولت، ومن هنايا غيخرج خيط ديال الكوما غيمشي البليس ديال هنايا، ومن هنايا من هنا الان وهنا الاوت دخلوا وخرجوا. من هنايا غيخرج خيط جوج خيوطه غيمشيو 220 فولت، يعطيو 220 فولت. يعني ساهل. هاد الخيط الاولاني غيمشي من هنا ناقص نيجاتيف غيمشي الايميتور الثاني، خيط غيجي من هنا غيجي الوسط ديال الترانسفورماتور اللي هو النيجاتيف اللي هو البوزيتيف، هذا النيجاتيف هذا البوزيتيف يعني زائد كوما، ومن هنا غيخرج خيط غيمشي للكوليكتور، ومن الكوليكتور غيمشي للريزيستونس، ومن الريزيستونس لاباز ديال هاد الترانسفورماتور. خيط اخر غيخرج من هنايا ديال 12 فولت غيمشي ريزيستونس غيمشي للكوليكتور، غيمشي للرجل ديال ريزيستونس 460 اوم، ومن هنا غيمشي لاباز. مفهوم هذا؟ والنيجاتيف غيجي من هنايا وغيمشي للايميتور الاول والايميتور الثاني. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يعني هنا شنو هو branchement convertir 12 فولت في دي سي transformateur en 220 فولت، يعني من 12 فولت كورون كونتيني في دي سي الكورون الترناتيف 220 فولت. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.